ركزوا على الشدات يا جماعة، تمام؟ خلينا نشوف، بسم الله. ايه حلو، هاي وصلتنا كم؟ وصلتنا يا جماعة زي ما انتم شايفين، wow الشدات يا جماعة. hello، مرحبا شباب وبنات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. معكم ابن غزة. حبايبي، اليوم حابب اشارككم بموقع جديد، احدث موقع راح تشوفوه على الاطلاق، okay؟ الموقع هذا نزل في عام 2021، يعني لسه طازة حبايبي. الموقع بيرسل شدات مجانا، okay. هسه راح اشارككم في هذا الموقع واوريكم كيف راح تحصلوا شدات من خلال هذا الموقع، تمام. يلا okay، خلينا نبلش باول خطوه، تمام؟ هسه شو نسوي شباب وبنات؟ خلينا قبل ما نروح نشرح عن هذا الموقع، مثل ما متعودين، نربح خمس اشخاص من الشعبيه، okay؟ من الشعبية بنروح ناخذ خمس اشخاص. هاي الاول قبل 17 دقيقه، وهي الثاني، وهي ناخذ الثالث كمان، وهي ناخذ كمان الرابع، تمام؟ okay، اربع اشخاص، للاسف ما في خمسه، اربعه. التفاعل احنا بناخذ من التفاعلات الاخيره، okay؟ لو حابب تكون مثلهم فقط خذ ال ID تاع حساب، راح احط لكم اياه بالوصف او اثبته في اول التعليق. خذوه، ابعتوا لي شعبية قد ما تقدروا تبعتوا لي شعبيه، ابعتوا. كل ما بعت اكثر اسمك بيظهر اكثر، كل ما بعت اكثر اسمك بيظهر من اول الفائزين معنا، okay؟ ب 770 شده. فيلا خلينا نشرح عن هذا الموقع يلي راح نحصل منه شدات مجانا، okay شباب وبنات؟ شو نسوي هسه؟ ناخذ ال ID تاع الحساب تبعنا، وانتم طبعا فيكم هسه تاخذوا ال ID. هسه نروح لهذا الموقع، هذا هو الموقع، تمام؟ هذا هو الموقع. هل تبحث عن شدات مجانيه؟ نحط له نعم، تمام. طيب، هم بقول لك هل انت تلعب PUBG Mobile اليوم؟ طبعا رابط الموقع بالوصف يا معلمين، okay؟ رابط الموقع بالوصف حبايبي، تفوت تحت الفيديو راح تلاقي رابط الموقع، بتفوت عليه راح يظهر هذا الموقع معك، وهنا بتكمل خطوات مثل ما انا بكمل. انا بقول لك هل تلعب PUBG Mobile يوميا؟ اذا انت كنت بتلعب PUBG Mobile يوميا بتحط له نعم، واذا ما كنت تحط له لا. ما هو مستواك في اللعبه؟ اكثر من 50 انا مستوايا. كم شده تريد ان نرسل لك؟ طبعا هنا بتختار قيمة الشدات اللي انت بدك اياها. فكم شده تريد ان نرسل لك؟ ففي انا 660 شده، وفي 770 شده، وفي 5000 شده، وفي 8000 او اكثر، يعني ممكن يرسلوا لك اكثر من 8000. فخلينا احنا نختار، خلينا 8000 او اكثر. نكبس عليها ضغطه، بعدها تحط ال ID تاع حسابك، okay؟ تحط ال ID تاع حسابك، بعدها شو تختار؟ iPhone او Android حسب نوع جهازك. فانت لو جهازك Android او شاومي تحط Android، فانا iPhone او iPad تحط iPhone، فانا جهازي iPhone راح احط ال iPhone. بعديها بتكبس على كلمة التحقق، طبعا هنا بيعمل اجراء لحسابنا. خلينا نشوف شو راح يصير بعدها. حلو، ممتاز، انت الان مؤهل للخطوة الاخيره. بتكبس على الخطوة الاخيره، بعدها شو راح يصير معنا؟ خلينا نشوف. okay، هان بقول لك من فضلك قم باكمال احد العروض بالاسفل ليتم ارسال لك الشدات التي اخترتها. يعني انت اللي اخترت الشدات اللي هي 8000 او اكثر، راح يرسلوا لك اياها بعد ما تكمل احد العروض من هان. طبعا هنا بتكمل عرضين او ثلاثه، okay؟ فيكم تكملوا عرض او عرضين او ثلاثه. لو اكملت عرض وتخطيتها بكون من نصيبك، لو ما تخطيت من العرض الاول بتكمل العرض الثاني، وان شاء الله تتخطى مرحلة من العرض الثاني. لو ما تخطيت من العرض الثاني بتكمل العرض الثالث، okay؟ فهنا يعني على الاكيد من عرض واحد او من عرضين تكمل هاي الخطوة. خلينا اشوف اكمل عرض من هاي القائمة او عرضين وارجع لكم، وراح اقول لكم يعني راح اقول لكم كم انا عرض اكملت من هاي القائمة عشان احصل على الشدات. خلينا نشوف، راح اكمل عرضين او عرض او ثلاثة حسب. خلينا نشوف، راح اكمل وارجع لكم، okay؟ okay شباب وبنات، اكملت عرضين من هاي القائمه، اول عرضين. شوفوا مباشرة الموقع، صفحة العروض اللي احنا كنا فيها حولتنا على الصفحة هاي. بعد ما تكمل العرضين مباشرة بحولك على الصفحه، بقول لك شكرا لك، يعني مباشرة بحولك الشدات. خلينا نشوف، نفوت حسابنا ونشوف الشدات يلا وصلونا. خلينا نشوف، ننتظر حبايبي، ننتظر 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 على الشدات فوق، ركزوا على الشدات يا جماعة، تمام؟ خلينا نشوف، بسم الله. ايه حلو، هاي وصلتنا كم؟ وصلتنا يا جماعة زي ما انتم شايفين، wow الشدات يا جماعة. شوفوا يعني ما حصلنا 8000، شوفوا كم حصلنا. wow يا جماعة، عن جد مبلغ كبير من الشدات يا جماعة، حصلنا مبلغ كبير من الشدات. wow يا جماعة، هسه راح افتح كل شيء بدي اياه يا جماعة من خلال هاي الشدات. شفتوا؟ طريقة ناجحة واسطورية. يلا حبايبي، راح احط لكم رابط الموقع بالوصف. الموقع شغال مضمون مثل ما انتم شايفين، حصلنا على اكثر من 8000 شدة. يلا شباب وبنات، اشوفكم على خير، وهي رابط الموقع بالوصف للي حابب يشتغل هذا الموقع. سلام.